السلام عليكم الخوت، نركبو هاد ال vasque، هادي هاد الطابلة ديال هاد ال vasque. ان شاء الله غيكون مبوزي من الفوق. دابا هنايا كنحتاجو aspirateur باش ملي نتقبو التقبة غادي نحيدو ديك الغبرة. كنحتاجو ليمون بالنسبة للتقبة، غتقب هاد المنظرة هادي ديال الروبي، لأن الميش العادي بالنسبة للبورسولان كيشرشمو. هادي هي الخدمة اللي راه كنت صورتها شحال هادي، واحد الفيلا. من بعد ما تفينات دابا جينا نركبو هاد، ها هو galvanisé. هذا ما كان، اللهم يسر ولا تعسر. بالنسبة اللي شوفي باش غنركبوه، هادو métallique، هادو خلاص راهو ديال ال bouton، ولكن ملي كدير ليهم هاد ال produit، هاد la résine هذا، راه كيولي بحال راه في ال bouton. هذا ما كان. وهذا السيليكون اللي غنخدمو به هو هذا، collé et étanchéité، يعني كيكولي، كيعطي الحماية من التسرب وال collage. هذا التكسات.